عندك واسطة تحصل قيمة، ما عندك واسطة ما تحصل قيمة. اي والله العظيم، عندك ظهر قوي تحصل قيمة، ما عندك ظهر قوي روح بالرجلين، تروح بالرجلين حبيبي. خلينا كلنا كلنا على نعله، شوف هذا النعال ها مع احتراماتي قدامي، لا قطع على راسك وراسك خلفك، شلون قطعت على راس ابو علوش؟ قطع على راسك وراس ابوك، النعال شايفه. في الابتدائية. نعم. ايه. عافية السبع. نعم. بالسادس. السادس؟ ايه. عافية السبع. اريد اعطي شعر. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك يا الفير؟ هاي صار لك ساعة تدور وهاي، يلا شكرا ما يخالف، غطوه. ابوي عليه قضية. ايه. يقول اطلع منها، شوف لي اطلع منها لو ينسجن. لو ينسجن؟ ايه هو عليه مجلس يريدوا يسجنوه، يقول اطلع منها لو ينسجن. ينسجن. ينسجن؟ شاي يسوي له؟ ينسجن. ترى سالتيني جاوبت، بس اكو حل. اعطيك دعاء يطلع. شنو الدعاء؟ خابريهم برا البرنامج، خو ما اعطيك الان موجود عندي بجيبي. هاي النقطة الأساسية، فقير منين يجيب؟ وانت واحد من الناس الفقراء اللي عايش على هالسكوت. ما يخالف، احنا نقول عندك اطفال؟ نقول لا والله ما الحمد لله، يعني تقدر تقول نتجاوز مرحلة الحياة. إيه الحمد لله والشكر. شلون مسيطر انت دخلك مع ابو المولد؟ انا على والديك. لا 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 تغلط، عيب، قول مساء الخير، قول مرحبا. تعال انتبهت الوطنية. ايه شنو ال wire؟ شبيه ال wire؟ لكن ذاك اليوم بدلت شهر، شنو ما صار؟ ام اجيب لك wire جوزه؟ لك شنو انت ابو جوزه؟ إيه انت شو تريد بالضبط؟ يعني كل شهر wire وجوزه، ها ما هذا يشتري منك هي ب 5000 3000، ايش دعوه ب 15000؟ سويها ب 10، يلا نتحاسب 70000، هاي مترتين ب 70000، يلا شو تسوي؟ يلا حتى هو يسده بدون ما. فرجع هسه مرت له مسوي نفسه عراقي، اصلا طلع عندنا محازم. الله يساعدك حبيبي، شلونك؟ الله يحفظك. محتاج 100,000. نشدت على القميص ولبس هذا القاط، قالوا فصلوا عسادة البطاط. يطبن يلطمن ويهدن وما ادري شنو وقعدن. يا ام احمد ما شفت شيء. صار ساعتكم يمك. هي ما شفت شيء. اجمل موقف صار وياي بالديوانية، اكو اثنين شباب تحاوشوا بي، انا سويت شربت وياي لعبت بس، وثاني مرة عاد قتلتهم قتلوك. شنو قتلتهم؟ انا قوي شنو؟ والله شلون قتلتهم؟ واحد هنا واحد ببطنه. ايه شيء اكيد، شلون غير مسؤولية. من هو الحبوبي؟ والله لا زغنتهم بيك. لا زغن بيه وبيه؟ بيه وبيك ما اعرف. بيه وبيه؟ الحبوبي طرشي. حبوبي طرشي. واحد كمشني منه، قلت عمي والله ما اتعارك، والله ما اتعارك، حتى لو تقتلني ما اتعارك، ولا عاجز الحمد لله، لدي من القوة مرعبة، انفخ عليك كلك تطير، يعني بقوة الله انا عندي كلمات اذا قلتها انفخ على الواحد يطير. خوش ما اسويها واقول لا حول ولا قوة الا بالله. الان هذا اللي كمشني في اليوم شافني اشتري بمحل خضرة، قال لي اقول لك طلع معاك حق، قلت له الله لا يرضى عنك في الدنيا والاخرة، فضحتني قدام زوجتي. مستمرين ننقل لكم مراسيم تشييع العلوية الشريفة بنت الحسن عليها السلام، ويانا أحد زائري العلوية. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى جد الحسين. السلام عليك يا شريفة بنت الحسن عليه السلام. الآن زائرنا الكرام من أحد محافظة الحلة، يعني كانت المواكب جيدة جدا. وكانت خدمة اهالي الحلة فاتحين المضايف لكم الزائرين من كل المحافظات. مننا نحن كل سنة نأتي إلى خدمة شريفة بنت الحسن عليه السلام لنحيي ذكرى استشهاده منا ومن أجل الإسلام. الحمد لله رب العالمين على كل حال. نورتنا على قناة هوا. حاكي وقال لك اقعد بالبيت، انت شوف ايش البيت، شبيه البيت زربان من زربه بنص البيت. منو بنين الموسوي؟ انسان يعني شنو من بنين الموسوي؟ بنين الموسوي. اي هسه تساليني من سامر جيرماني اقول لك انا انسان YouTuber اقدم محتواي هيجي وهيجي، اسكن فلان مكان. انا اعرف ان انت انسان. اكيد. وعلمك الله اشق شق. فهمت؟ صدام عليكم. وعليكم الصدام والمحبة والإكرام. تفضل عزيزي. شلونك تاج راسي؟ عوف هذني السوالف هاي ما تاكل عندي. اسم جنابك؟ اسمي مقتدي. جيبوا لي النعال. لا حبيبي. جيبوا لي النعال تشاقه وياي شنو؟ قهوات. اسمك صلاة ما تعرف تصلي. لا بسم الله الرحيم انك كبسال وصل الحل لو لو اكبر. لك شنو العشيرة؟ العشيرة والقندره. اكو قانون نظام دستور. عشيره شنو؟ خليكم واحد ملطلط شيخ عشيره ويا صار ويا الشيخ وهذا. يلا صدق. ابن ايمن انت عمي؟ هالسلوتك. هلو. جماهير الطلبة نقول لها هارد لك الف مبروك، الف مبروك الميناء، والحمد لله والشكر. الولد بجهود الكادر التدريبي واللاعبين قدرنا نكسب هاي 3 نقاط، وان شاء الله رايحين بعيد. كل ما ايش قد ربحنا بهذا الشهر؟ شلون؟ 10 مليارات بس. Deus, eu tenho tantas bênçãos. خليك حجية، الله يحفظك ويرزقك حجية ساره. ما اريد احد، بس اقول لك يا ابني جولت النومان امك جولة. والله حجية دزولي صاحبي يريدني والله العظيم. هالجوله حب والله العظيم حجية دزلي. هالجوله راح والكعبة دزلي. يعني بهالوجه بدو اروح ليش حجية؟ تلحين حجية، لا تلحين فقريات هاي. انا الله يا الله يا الكعبة يا اسلام، فكني من هالفقريات متت، فكني من هالفقريات متت. كافي وراي الفقريات. تعال يمي ليش بعيد؟ احتراما لك. شنو؟ احتراما لك. امي وابويا انت، تعال يا عمري. الله يسلمك امي. طول وجهك. الله يسلمك امي، الله يسلمك. لا تعال. شوف انا مقدره احترامك على عيني وعلى راسي، okay؟ اذا توفى صديقك بالمعركة شلون تبلغ اهله؟ منو؟ بيت علاوي الزاجل؟ اي امه تفضل. خال علاوي موجود؟ لا والله راح ننحشد. هذا يا جبناه شهيد. انا اول ما تعرفت عليه هي تحش. اول نظرتي هي جذبتني الحشيش مالتها، يعني مو لا حب ولا ما اعرف شنو، لان احنا بعرب، عرب لا حب لا تطور لا شيء. شلون بديت بالموضوع انت؟ شفتها لازم المنجل مالتها ومكسور المنجل. قالت اريد لي لحام شي لحمه، اخذت المنجل من عندها وصارت العلاقة بيناتنا. قلت قبل هذا تو شنو صار؟ صعد على المطيق. شلون صارت النوم؟ شلون نزلت النوم؟ اي نزلت لها من المطي. اول ما نزلت من المطي هي انعجبت بي الصراحة. عاد شنو؟ عجبت المطي وبي؟ لا بالمطوبيه اثنيناتنا. ما نعرفه يبا، ما نعرفه. ما نعرفه. يوه.